Vraiment تحية للسادة المستمعين الكل اللي يسمعوا فينا وحتى اللي ما يسمعوش فينا. تحية لكل الناس اللي التزموا بالحجر الصحي، لانه قد ما نكونوا ملتزمين قد ما نجموا البلاد هذه تتحل والبلاد هذه تمشي للخير. نحب نقول زاده الكلنا يد واحدة ضد الفيروس مع STB، نلتزموا ونكملوا باش تبقى تونس متحده. نحب نشكر STB على الاخر على الاخر، لانه بكل صراحة في اللحظات هذه نحكيو مش على مؤسسه، نحكيو على انسنه المؤسسه. معناتها وقت اللي تجي بانكا تحسها اللي هي صاحب واللي هي خو واللي هي انسان قريب لك، فهمتني؟ ما تحسش الحيوط، تحس اللي كونه البنك اليوم هبطت للمواطن التونسي ووقفت معاه في المحنة وفي الجائحة هذه.